السيارة 405، وأخيرا السيارة 406 سيارة الإسعاف. وفي اللقطة التالية عم بتصور استاذ؟ تحجب الصورة عن الكاميرا بفعل قوة. بس ما عم يطلع ترك هذا الضوء.